إخواني أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم على قناة أمير للإعلام الجزائرية رقم 1. شكرا للمشتركين الجدد وشكرا لكم على المشاركة تاعكم. قبل ما ننطلق في الفيديو دائما يعني نوصي الجماعة باش يبارطاجيو ويلايكيو وندخلوا مباشرة في الفيديو تاعنا. علاش درت هاد la vidéo هادية؟ لأسئلة راني نلاحظ دائما يعني كاين واحد الغموض وكاين سوء تفاهم كما نقولوا cafouillage. Cafouillage، وش هي هاد ال cafouillage؟ الجماعة تاعنا الجزائريين ويعني اللي راهم يتبعوا في وسائل التواصل الاجتماعي ويتبعوا في هاد la visite تاع رئيس الجمهورية، عاودنا رجعنا للاسئلة واللي حتى يجوني بها العياشه والرفادين الكابا البراركا، يكتب لي او الرئيس بوتين لم يستقبل الرئيس تبون في المطار. Toujours هادو العياشة toujours ils viennent زعما poser la question: ah tiens, vous dites que Poutine c'est l'ami de Tebboune, il n'est même pas venu le recevoir au niveau de l'aéroport يعني à Moscou. هذا السؤال نوصي دائما الجزائريين والجزائريات، وانتم راكم تظنوا باللي يعني كاين فيها مشاكل هادو، يا ما كان حتى مشكل يا جماعة. خليونا من الدعاية تاع اصحاب المخزن والكذابين وهذوك الجماعة تاعهم، اخي على بالكم بهم هادو راهم دايما الكذب ويزيدوا في الهضرة وكذا. احنا قلنا باللي يحبوا يكذبوا على الشعب المروكي، يكذبوا على الشعب المروكي الله يسهل عليهم. لكن لازم تعرفوا باللي كاين البروتوكول، كاين بروتوكول قانوني في الدول الاخرين، ماشي كيما احنا عندنا هنايا. الاستقبال نتاع الرئيس اللي يجي ولا يعني اي مسؤول كبير اللي راح يحضر، كل واحد وين يستقبلوا. كاين اللي يروح للمطار l'aéroport، كاين اللي لا يستقبلوا مثلا في القصر تاعو ولا يستقبلوا في ال palais تاعو، ولا كيما في هاد باش نجاوبكم يا جماعة ما يدوخوكمش جماعة المخزن هادو كراه الغيرة والحسد. Le président va être reçu وين؟ في الكريملا. الرئيس نتاع روسيا مهما كان بوتين ولا غيره كي يستقبلوا ما يستقبلوش au niveau de l'aéroport، يستقبلوا في الكريملا، بصح ils le reçoivent au niveau du Kremlin. وفي l'aéroport يبعث لك premier ministre، يقدر يبعث لك ministre، يبعث لك un responsable اللي يستقبلك غير باش يجيبك، ومن بعد تطلع tu fais ton travail. وهما généralement راهم يستقبلوا دركا، كاين بزاف دركا اللي راح يحضروا في ال forum هذايا راح يستقبلوا bien sûr، يستقبلوا officiellement في الكريملا بالتنظيم وبروتوكول الله الله وكلش، هذا هو normal. وكاين اللي يهبطوا l'aéroport في l'Afrique و les pays arabes، الدول العربية وهذاك مازالوا يهبطوا في les aéroports. Voilà هذا ما كان c'est tout. وانا دوك نوري لكم، وعدتكم باللي راني قاعد نتبع على كل حال. Donc يستقبل السيد رئيس يعني بطريقة رسمية، الحمد لله استقبلوه très bien في l'aéroport et tout، ويزيد يستقبل من طرف الرئيس بوتين في الكريملا في ال château officiel. Voilà هذا واش حبيت نقول لكم، وراح تشوفوها de toute façon غدوه، تشوفوها غدوه يعني ils seront reçus في الكريم، tout le monde sera reçu في الكريملا، عنده البلاصة تاعو اللي ن reçoit كيما شفتوا المرة اللي فاتت يعني في la Turquie تاني. La Turquie c'est la même chose، النهار كي راحوا عند الاخر هذاك الرئيس اردوغان، il ne reçoit pas هو تاني في l'aéroport، reçoit في الاخر عنده في القصر نتاعو هكذا. Bon c'est des habitudes، c'est du protocole. والدليل باش نكسروا الهضرة تاع المخازنيه d'accord، اسكت وبلع فمك ودوك نوري لكم انت يا اخي الملك تاعكم ما عندها بزاف راح la Russie، ولا نشوفوه شكون اللي استقبلوه في l'aéroport. وزيدوا نشوفوا حتى الرئيس تاع la Chine، الرئيس تاع la Chine تاني، ونشوفوا رؤساء واحد اخرين وتاع السعودية ولا دوك نشوفوا، دوك نعطيكم الاخرى، نشوفوا شكون اللي استقبلهم في l'aéroport. دوك نعطيكم الدليل والحجة، وخاصة المخازنيه الكذابين يا جماعة ما ضلوش يتبعوا فيهم. هاوليكم ها الاخر تاعهم comment il a été reçu. شفنا مالا كيما نقولوا شفنا وسمعنا والاخر، واختكم الدعايات فهمت تاع الخرطي هذايا، قال له il n'est pas venu l'attendre à l'aéroport. واش تعرفوا انتم في البروتوكول ولا في الدبلوماسية؟ صفر في الصفر انتم. السلام عليكم يا جماعة، المرة الجاية ونخليكم تشوفوا يعني كيما نقولوا la visite. تاع le président، يعني نوري لكم quelques trucs. السلام عليكم يا جماعة et à bientôt ان شاء الله. Господин президент Алжирской Народной Демократической Республики, почетный караул от войск Московского территориального гарнизона, в честь вашего прибытия в столицу Российской Федерации, город-герой Москву, построен начальник почетного караула капитан Ильин. سجل اسمي كنعاني واني عاشق اوطاني، تراب الارض يعرفني في فلسطيني. ارسل شوقي للثائر جبل العالي الجزائر، عالعدا غاير غاير ابن الجزائر. سجل اسمي كنعاني وانا عاشق اوطاني، تراب الارض يعرفني فلسطيني. ارسل شوقي للثائر جبل العالي الجزائر، عالعدا غاير غاير ابن الجزائر. وحدة عروبة ودم، أرض العرب للعرب، عز وشهام انكتب، جزائر انت الغضب والفدائية. يا جزائر حبي يزيد، بلد المليون شهيد، فلسطين حر وعنيد، عمر البطل ما مال، أرض القدس نادت صوت الضمير الحي، سهام العدو خابت تبقى قدسنا الضي. يا جزائر حبي يزيد، بلد المليون شهيد، فلسطين حر وعنيد، عمر البطل ما مال، أرض القدس نادت صوت الضمير الحي، سهام العدو خابت تبقى قدسنا الضي. يا حر لبي الصوت الأرض تنخاكم، والحر لا ما يموت والله ما ينساكم. يا حر لبي الصوت الأرض تنخاكم، والحر لا ما يموت والله ما ينساكم. سجل اسمي كنعاني وانا عاشق اوطاني، تراب.